السلام عليكم بنات، كيفكم؟ كي دايرين؟ بخير، امور هانيه. مرحبا باختي حليمه، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ بخير. بالنسبة للمدة اللي خص تكون بين المدة والمدة، خاص تكون واحد المدة يعني بين 3 شهور حتى ل 4 شهور حتى ل 5 شهور 6 شهور خص تعاود. الا فاتت 6 شهور الشعر تيولي يرجع حرش بزاف وترجعي تعاوديه من اول وجديد. اللهم ديريها مع مثلا كاع تعطلتي ديريها واحد 4 شهور وديريها. وبالنسبة للشعر اللي مضروره اصلا خاصها تخليها واحد المدة اللي هي ديال 6 شهور، تداوي بالماسكات ودير الزيوت والزغبه ترجع تخلف شوية وكلشي البنات. وبالنسبة اللي شعرها طبيعي وما فيه حتى شي ضرر، ما فيه حتى شي حاجة، تقدر تعاودها ماشي مشكل على 3 شهور او 4 شهور او 3 شهور ونص. وبالنسبة اللي شعرها وقفت الفيديو حقاش كان الصداع ديال واحد موطور، ما عليناش. قلت لك اختي بالنسبة اللي ما خرجاتش ليها، عاوتاني اللي بنقول لكم اللي ما خرجتش ليها الترطيبه، حيت كيخلوها لي في التعاليق. بالنسبة اللي ما خرجتش ليها الترطيبه وقالت لي اختي راه ما خرجتش وبغيت نعاودها، غتصبري عليها واحد الشهر. الا كانت ما ضرات لك شعرك، ما ضرات لك الجلدة، ما خسر لك حتى شي حاجة، تقدر ديري واحد الشهر شهر ونص وتعاوديها، وما تقربيهاش les racines، تبعدي على les racines وتخليها وتصايبيها مزيان، راه تخرج مزيانه. هذا ما كان. المهم الا بغيتو اي حاجة اي سؤال مرحبا والف مرحبا.